بالضبط بالضبط شنو مهمته ما ندخلوش في البوب كيفاش تربطي وشو تصير بعد لا سمحت احنا عملنا ستاتيو ستاتيو هذا يقول شنو هي المهام الرئيس شنو هي المهام الكاتب العام شنو هي المهام الوزاري وباش ينجم تذكر ها نقولوا لنا نقدر نقول ستاتيو سمح لارتيكل ان فرونس تاع ستاتيو شنو يقول رول دي مومبر دو بيرو باش نتاخذوها عندنا البريزيدون Le président convoque les assemblées générales et les réunions des conseils d'administration. Il représente l'association dans tous les actes de la vie civile et investit de tous les pouvoirs à cet effet. Il peut déléguer certaines de ses attributions. Il a notamment qualifié pour rester en justice au nom de l'association, tant en demande qu'en défense. En cas d'absence ou maladie, il est remplacé par tout autre administrateur spécialement délégué par le conseil. Ministre Bédé, le président. Ministre le secrétaire. Le secrétaire est chargé de tout ce qui concerne la correspondance et les archives. Il rédige les procès-verbaux, des délibérations et on assure la transcription sur le registre. Après, on a obligation d'avoir le registre après une fois ici le coup. Il tient le registre spécial prévu par la loi et assure l'exécution des formalités prescrites. Le trésorier est chargé de tout ce qui concerne la gestion du patrimoine de l'association. Il effectue tout paiement et perçoit toute recette sous la surveillance du président. Il tient une comptabilité régulière, au jour le jour, de toutes les opérations et rend compte à l'Assemblée annuelle, qui statue sur la gestion. Toutefois, les dépenses supérieures à 1 000 euros doivent être ordonnées par le président ou, à défaut, en cas d'empêchement, par tout autre membre du bureau. Il rend compte en son mandat aux assemblées générales. Le conseil d'administration dispose de tous les pouvoirs pour la gestion courante de l'association. Il nomme un commissaire aux comptes pour le contrôle et la validation des comptes annuels. Il prend notamment toute décision relative à la gestion et la conservation du patrimoine de l'association. Voilà. Je vais trancher le بالنسبة لهو أمين الماء أمين الماء شكون هو كان عنده خبرة فيها تعرف الريتروزوري شكون يلزم تريزوري شكون يترشح لأمين الماء شكون حاب ترشح لأمين الماء أنا نترشح أما يلزم واحد معي شكون لا نبداو بالشكون معايا الساعة لا لازم نتفاهم شكون علي معايا نجم تجي علي ترشح علي لا يلزم يقيم يديه لا خاطر يلزمنا واحد هنا وانا في اونجي يلزمنا واحد هنا لا لا ما اختارش انا زين مي جو جو بريفير انا فما مدرسه شكون اللي علي قيم يديك علي لا جبرفير انا واحد يبدا هنا وين لطفي الواحد شكون اللي حاب يترشح مساعد
ضروري راه كل الرئيس يزمو فيس بريزيدون اوبليغاتوار في الستاتيو هذا شكون اللي يترشح فيس بريزيدون شكون اللي يترشح فيس بريزيدون وعبد البحر وعدلي رديس عدلي رديس شكون اخر شكون Ils peuvent être les deux. Deux vice-présidents. Tu veux? Là où le bébé? Vice-président. فما نوفل وفما عدلي وفما محمد الدرشي فما نوفل لا سامحوني سي لو كونسيل دادمينستراسيون هو اللي يعين المساعدين مش الرئيس ولا الكاس العام ولا كذا لا سي لو احنا كلنا اللي موجودين هنا نعينوا المساعدين ولا فما ثلاثه مستعدين سي محمد البحري وعدلي الرئيسي ونوفل فما دو فورمول الاولاد فما دو فورمول فما دو فورميل فما الفورميل انه يكونوا تروا فيس بريزيدون سي با غراف كانوا يديروش با كيما فما الفورميل الاخرى انه يكون واحد برك ولا خليها تروا فيس بريزيدون ولا من لي دو فورميل موجودين فهمت فهمتني باش نحكيو في الاربعه والخمسه مهام انا باش المهام التو معناها تو معناها يعني الانخراطات الحكايات هذه كلها لازم نخدموها بسرعه معناها احنا كان باش نحبوا ننشروا تقريبا ال 40 ولا ال 45 اللي حضروا هنا هما الناشطين في الولايات يعني ما عندك ما تفرز منهم عملنا انتخابات بطريقه بليتو سامبوليك اكثر من حاجه اخرى على خاطر كلهم اللي باش يكونوا حاضرين غدوا كل شيء هما اللي باش يعملوا الحمله زاد خاطر تبارك الله راه الهرجي 6000 في فرنسا مناش 40 في فرنسا ونتصور انه نلمدوا ونون سو فيكس دو تروا اوبجيكتيف دابور حكايه لي زاديزيون قداش يلزمنا من الاديزيون انا نتصور انه نجمو نجيبو اونتر 500 و 1000 اديزيون لو بلو بوسيبل نعملوا لهم نحرصوا عليهم كيفاش نربطوا رواحنا بالجهات الاخرى اذا كان نجمو نخدموا ديجا على ريجيون باريزيان افون كانوا نخدموا رواحنا ريزون تاعنا اصحابنا كل شيء مسؤولية الناس اللي في البيرو واللي حضروا اليوم في الاجتماع انه نجيبوا لو ماكسيموم داديزيون اهم حاجه راهي الانخراطات بعتالي الخدمه والبينيفيس للجمعيه وللعباد باش يجي بكثره الانخراطات فهمتني فلذا نحدوا ديجا على رواحنا انه عندنا هدف هو حكايه الانخراطات وثاني حاجه هي ستركتوراسيون تاع الجمعيه يعني نعملوا لها سيت انترنت نعملوا لها باج فيسبوك واضحه نلمدوا الماكسيموم تاع الادرايس اتسيتيرا هذه الخدمة تو اليوم ثانية والبيرو عيط هو سيرتانمون يلزمو يجتمع في أقرب وقت باش ينادي للنوبال ريونيون تاع الكونسيل دادمينستراسيون تاع الناس كل اللي موجود هنا باش نحدوا مسؤوليات ومهام كل واحد خلاف انه نايب أمين مال شو باش يعمل معنا برنامج ولا معنا باش نعملوا دي كوميسيون هذه تلاها بالثقافة هذه بالرياضة هذه بالكذا هذه باللي هو معنا باش يصيروا دي كوميسيون لازم نحدوهم دي كوميسيون هذوك ناخذوا الوقت انه نحروا معناها للمهام هذه ونعاودوا نتلاقاو على خاطر حسب رايي ما نزيدوش ضايعوا برشا وقت في البقرة موجود الاسامي توجدت كل شيء نخرجوا رابور غدوه ولا بعد غدوه يتوزع على الناس كليك نبداو نلمدوا في الانخراطات نعملوا حمله كبيره انا رايي اهم حاجه نعملوا اون كروند كومباني داديزيون ديجا اون انورم كومباني داديزيون بارتو وين فما محاصيه راهي بلاصه كومباني داديزيون نرى تكنيكمون كيفاش نعملوها فما البوسيبيليتي ديريكت فما البوسيبيليتي بار انترنت زاد سي بوسيبل
انه الناس تسجل بالانترنت اتسترا ونعرف كيفاش بعد